الاخوان. هذه البارتي الثالثه ديال لابليكاسيون دو جيستيون دو ستاجير. بعدا هو الاول. تكونوا بعدا حالين بعدا الويب سيرفر باش نبداو الخدمه الويب سيرفر ونمشيو لابليكاسيون ديالنا. تتم هادشي تتم داكشي اللي درنا. دابا نجيو لهنايا نيكزيكوتيو لابليكاسيون ونوريكم في هاد البارتي غادي اش غادي نقدم لكم. غادي ندير دي بوطون البروميير بريسيدون سويفون ديرنيير. دابا كما كتلاحظوا نجيو حنا نكليكيو على هاد لو انغيسترومون بغينا نكليكيو على بروميير. فاش نكليكيو على بروميير هنايا بانه تسيليكسيونا لينا البروميير انغيسترومون، وبالنسبه دابا نكليكو على ديرنيير مشى لنا لو ديرنيير انغيسترومون اللي كاين هنايا. بالنسبه نجيو حنايا لهذا بار كليك وغنديرو بريسيدون. بالنسبه هنا بريسيدون نديرو هنا بروميير. نجيو هنا سويفون بالنسبه هادشي. وبالنسبه دابا هادشي هادشي نخدموه بار كلافي. دابا نجيبو نجيبو الكلافي فيزيوال باش يبان لكم كاع. بالنسبه هنايا بالنسبه صبر بعدا نخبيو لتحت. بالنسبه هنايا ديبلاسمون الا كليكينا على هادي بروميير غيمشي لنا البروميير. ها هما مشى لنا البروميير. ولا كليكينا على هاد لاتوش الت والفلاش اللي كاين الفوق بغا يمشي لنا سميتو. بالنسبه لهذا الفلاش اللي كاين من بعد كليكينا عليه بغا يدينا هذاك اللي من بعدو. بالنسبه لهذا لو ديرنيير بغا يمشي لنا لونغيسترومون الاخراني كاع. وبالنسبه لهذا بريسيدون اللي قبل منه. دابا هادشي كامل بغينا نديروه بالكلافي بلي توش بلا ما نكليكيو على هادشي. نجيو هنايا نكليكيو على الت كليكيو على الت والفلاش. هاد الفلاش بغا يمشي لنا الاولاني كما كتلاحظوا. كليكينا دابا على الت والفلاش التحتاني ونمشي لنا سميتو الاخر انغيسترومون. ما كليكينا على الت وكليكينا على هذا ونمشي لنا اللي قبل منه. بالنسبه هذا كليكيو على الاولاني. بالنسبه هذا جينا لهنايا بغا يمشي لنا لونغيسترومون اللي من بعدو. الا غادي هكا بالكلافي تحكموا بهادشي بلا ما تكليك على داك لو بوطون باش تكون كاع لابليكاسيون عندها البيرفورمانس ديالها. وبالنسبه هنايا عندنا رياليزي بار. كليكينا على رياليزي بار تيطلع لنا شكون اللي قاد هاد لابليكاسيون. جينا هنايا وبالنسبه لهادي كليكينا على ايشاب يخرج لينا. غنجيو الكلافي هنايا كليكيو على هنايا باش يبان لكم. ها هي ايشاب هنايا كليكينا على لابليكاسيون صافي تسدات. دابا هادشي غنوريكم كيفاش غادي نديرو ليه. غنجيو دابا لهنايا نديرو لي بوطون ديالنا. نديرو بوطون بروميير نطلعو هذا شويه باش يبان. بروميير بروميير كنترول سي كنترول في كنترول سي كنترول في. نطلعو هذا دائما خاصنا نطلعو هذا باش يبان لي بوطون كاملين يطلعو. شتي مرض هادشي مبقا يطلع. دابا نزيدو بهاد لي بوطون الاخرين هنايا. باقي لنا البوطون الاخراني نطلعوه حتى هو. اجي هنايا اجي بروميير. بالنسبه لهذا نديرو ليه بريسيدون. هذا نحتاجو شي باش يبان. حتى هادو بامكانكم ديروا لهم الديكوراسيون اللي بغيتو تخدموا كما درنا في البارتي الاولى الفوتوشوب وتزيدوا دي زيكون ولا تبدلوا الكولور ولا شي حاجه بحال هكا اللي عجبكم. نديرو هنايا سويفون
نجيو هنايا لونغوجيستخمون ديرنيي انغوجيستخمون اونطري. نسميو دابا هذا نسميو بت ان بروميير. هذا بت ان بوطون بريسيدون نديرو حنا كامل باش يبان لينا نتجنبو قاع لي زيرو اللي يكونو. هنا نديرو بوطون سويفون وفي هادي وبالنسبة لهادي نديرو فيها بوطون ديرنيير. دابا نمشيو للكود هنايا نكوبيو نديرو بعدا دي فونكسيون كوبيو بعدا الكود اللي كاين في هاد لابليكاسيون الاولى. بالنسبه لهاد البروميي ندخلو ليه هذا هو الكود اللي غيكون نديروه في واحد لا فونكسيون هنايا باش حنا نعيطو على لا فونكسيون بلا ما نتعدو مع هادشي. نجيو هنايا نديرو public void بروميير نديرو هكا نكوبيو الفونكسيون الاولى اللي عندنا من هنايا فاش يكون اي تساوي زيرو. فاش يكون اي تساوي زيرو بيكون هذاك هو البروميير. فين هي الفونكسيون ديبلاسي من حنا ديبلاسي كاين هنا بحال ما نديرو ديبلاسي زيرو ولا نديرو ديبلاسي هذا اي وهاد الفالور فيها بالنسبه للبروميير هي درناها. نجيو دابا لهنايا نجيو بريسيدون حتى هي نكوبيو كاينه فونكسيون هنا نهبطو هاد الفونكسيون بريسيدون نكوبيوها. بريسيدون فين كا بريسيدون بريسيدون باني ها هي بريسيدون نجيو لهنايا نهبطو بعدا لتحت نسيت نجي هنايا نديرو هي بريسيدون لان هنايا ديزانكريمونطاسيون تقريتوها بان اي موان غادي تينقص ماشي ما كاينش لانكريمونطاسيون ديال ديك لا فونكسيون ديال الفونكسيون ديبلاسي اللي ديجا درنا ديال هاد لا فونكسيون سو بريسيدون هي هادي لان هاد التكست اي دي كتعطينا الفالور اللي كاين في اي على حساب نتايا لي لين اللي اختارتي بالنسبه لاي ديال لي لين وزيرو هو لا كولون الكولون زيرو هو اللي فيه اي دي تما هنا كولون زيرو هنايا تما سميتو في لابليكاسيون ماشي هادي. نعاود نكمل هادشي ونعاود نرجع ليه. بالنسبه لهنايا سويفون هادي فيها لانكريمونطاسيون سويفون حيت داكشي اللي من بعد بكل لانكريمونطاسيون كونترول زد بكل لانكريمونطاسيون. نجيو هنايا لتحت نديرو سويفون كونترول زد نديرو فونكسيون public void واحد الفونكسيون ما عندهاش تيب دو روتور. نديرو هنايا سويفون كتكون نديرو هكا نديرو هنايا سويفون نديرو هنايا ديبلاسي بالنسبه لديبلاسي بوان هنا لانكريمونطاسيون قلت لكم عندنا فويد واحد الفونكسيون ما كتردنا تيب ديال لي تيب ديال هاد الفونكسيون يبغي يكونوا من تيب ديال فويد بانهم ما تردوا لنا والو ما غوتورني لنا والو ما تكونش فيها روتور ماشي بحال لي فونكسيون الاخرين. دابا نجيو فين وصلنا ديرنيير بالنسبه لديرنيير نجيو هنايا نجيو هنا كونترول سي لا اش كندير نمشي هنايا
نديرو public void، وندير هنا public void الاخرانية هادي ديالنا نجي هنايا. بالنسبة لهنايا بتكون اي تساوي دي تي get الراو كونت موان زان. هنا كما كنعرفو بان الحساب ديال دوك لي كولون اللي بانو عندنا في الطابلو تبداو من زيرو، ولا بغينا لو نومبر ديالهم لابد لنا ما نقصو واحد. نجي ندخل لهنا ويبان هنا النومبر تيبدا هذا زيرو واحد جوج ثلاثة ربعة. لو بنا النومبر ديال هادشي اللي عندنا هنايا هنايا بنبداو بنا نقصو داك زيرو بنا نقصوه، نديرو هذا دي تي get الراو كونت موان زان ديغني باش هذا يلوكاليزي لنا على الاخراني كاع دي تي دوك لي فاريابل باش يلوكاليزي هذا يلوكاليزي لنا على الديغني اونغيسترومون اي تعطينا الديغني اونغيسترومون. دابا غندخلو لكل وحده هادي ندخلو لها نديرو فيها بروميي دغيا ساهله الفونكسيون نديرو بروميي صافي تو سامبلومون. هادي غنجيو لهنايا نديرو بريسي نون وفهادي سويفون نديرو سويفون. بالنسبة لهادي ديغنيير ندير هنايا ونديرو ديغنيير ديغنيير. دابا غنديرو الرين الفيديو ديالنا نديرو يكون بهذا الشكل. بالنسبة لهاد الاولاني يكون هكا نديرو سويفون غادي لنا من بعدو غادي 11 12 من بعد 12 ويعطينا اورور نديرو بعدا بريسيدون خدامة نديرو بروميي نديرو ديغنيير خدامة نبداو غادي دابا سويفون ها هو عطانا شوف لأنه من بعد 12 ليك اورور ديال بلاسمون ستاجير عطانا بأن 5 سيبيريور على 5 ولا كتساوي 5 كما كنلاحظو هنايا. نديرو دابا اوكي. وبالنسبة نجيو بريسيدون نمشيو جوج بأن مكايناش حاجة قبل من جوج. واش بعطينا موان زان بأن مكايناش حاجة قبل من جوج. نجيو دابا لهنايا اجوتيو شي حاجة في لا ميثود ديبلاسي. هي ميثود ديبلاسي فين هي؟ ميثود ديبلاسي عندنا شي دي كونديسيون هنايا خاصنا ناجوتيوهم. كونترول سي نقلبو هنا على ميثود ديبلاسي. هاي الميثود ديبلاسي هنايا كما فسرت لكم بالنسبة لهاد لا ميثود ديبلاسي في الفيديو اللي قبل. نديرو الرين الفيديو بالنسبة واش يبان. بالنسبة لهاد الاولاني التكس ايدي سي التكس بان هاد الفاريابل اللي كاين هنايا تياخد لينا على حساب الكليك اللي كليكيت على انالين كليكيت عليه هنايا ولكن تياخديه من هاد الكولون اللي كاين هنايا. بالنسبه باش نكليكي على هنايا بغي يمشي نيشان ل 11 واحد طاليه هنايا كليكي هنايا بغي يمشي ل 9 واحد طاليه هنايا كليكي هنايا بغي يمشي ليا ل 12 غادي يحطها ليا في هاد الكولون. وبالنسبه للماتريكول كما كنلاحظوا هنا داير زيرو بانه الكولون زيرو. وبالنسبه لاي تتبدل على حساب لي لين اللي كليكيت عليها هنايا. بالنسبه لهذه ماتريكول تتشونجا على حساب هاد الماتريكول اللي كاينه هنايا. كليكيت انا على اللين الاولانيه غتحط جوج هنايا كليكيت على اللين الثالثه غتحط هنا الرابعه وهاد 3 4 لين تتبدل على حساب هاد اللي كاينه هنايا وبالنسبه للنو تتحط ليا هنا على حساب هادشي اللي كاين هنايا. كليكيت على هذا بغيت تحط هنايا كليكيت على هذا بغيت تحط هنايا. وبالنسبه للسيرفيس حتى هو نفس الشيء
وبالنسبة لا ديوري وهادي، وبالنسبة لا دات هي هادي. دابا نكوبيو هادشي اللي درنا دابا تتمة. بالنسبة هنا كنا حيدنا بوطون، بالنسبة للسمية ديال لي بوطون سميتهم، بالنسبة للفيديو يكون بحال هكا. دابا بوطون بالنسبة لهاد لي بوطون، هذا سميناه بوطون بروميي. نجيو لهنايا ونديرو بوطون بروميي هكا، بوطون بروميي، ولكن هادي ماجيسكل تكون مينيسكل، بوطون بروميي. بالنسبة لهادي اف ديت كيما درنا بأنه واحد النوع من لو تيب ديال ديفولت تايبل موديل اللي كاين هنايا، اللي درناها فيه بأنه بحيث هاد الفاريابل تعطينا الحق بان نديرو دي اونغيسترومون على شكل ماتريس فيهم دي لين و دي كولون على شكل طابلو، تيسجل لينا بزاف ديال لي فاريابل. نرجعوا ليه بالنسبة لهاد الديت، نرجعوا ليه فينا هو. بالنسبة لهنا عندنا if det get row count. if det هاد لا ميثود تطبق على هاد الفاريابل. بالنسبة if يجي هذا get row count يعطينا لو نومبر ديال لي لين اللي كاينين في هاد det اللي مسجلين في هاد الفاريابل. الا كان هو زيرو يعني بانه ما كاين حتى شي انغيسترومون في الطابل. يعطينا بوطون بروميي فول انيبل فولز بانه انكليكابل. هاد البوطون بروميي بانه انكليكابل لانه هو الاول هو الاخر في نفس الوقت، وما كاين حتى واحد من بعدو حتى واحد قبل منه بوحدو اللي كاين ان سول انغيسترومون. يعطيو لنا فولز ويدير اكتواليزي. ايلس الا كان اي تساوي زيرو يعطينا بوطون بوطون بريسيدون ما فيهاش اكسون. يعطينا بوطون بريسيدون وبوطون سويفون بوطون بريسيدون بانه يساوي بانه يكون فولز بانه انكليكا، وبوطون سويفون يكون كليكابل. الا كان اي تيلوكاليزينا على الاول انغيسترومون واحد بان اي تساوي زيرو يعني كاين عندنا انغيسترومون واحد، لانهم لوكاليزينا على البروميي انغيسترومون كما درنا في سميتو. بالنسبه لهذه اف ايلس الا كانت اي تساوي ديت جيت رو كونت موا اي بانهم لوكاليزينا على اخر انغيسترومون. لا ديرني انغيسترومون يعطينا بان هذا بوطون بريسيدون نقادوها بوطون بريسيدون يكون فولز، وبوطون سويفون البوطون بريسيدون يكون ترو، بوطون هذا وبوطون سويفون يكون فولز بانه الاخراني ما كاين حتى شي حاجه من بعدو. ولكن هنا هو الاول بانه هو الاول ما كاين حتى شي حاجه قبل منه. ولا ما كان حتى وحده من هذه ما كان لا هو كان الوسط ما كان لا في الاولى لا في الاخرى، وكان الوسط يعطينا كلشي ترو بان كلشي عاد حتى حاجه ما بدله. وبالنسبه لهادو هنايا بالنسبه اف ديت جيت الرو كاونت تساوي واحد، الا كان عندنا واحد لو انغيسترومون في الطابلو. الا كان عندنا انغيسترومون واحد اللي كاين واحد اللي كاين في الطابلو ما كاينينش بزاف، ويعطينا بان كلشي درنا هنايا درت بانه كلشي يعطي لنا فولز بانه راه هو الاول في نفس الوقت وهو الاخر، وما هو ما كاين حتى شي حاجه قبل منه وما كاين حتى شي حاجه من بعده، هو منه كلشي. دابا كما كنلاحظوا نديرو الرين لابليكاسيون ديالنا. كاين مشكل بعدا هنايا، كاين مشكل واحد لوغور. الا كان شي ايغور ما اكزيكوتا لنا لابليكاسيون ديالنا، خاصها ما يكون فيها حتى شي مشكل. نديرو دابا الرين. بالي كلشي واضح هنايا ما كايناش شي حاجه قاصحه ولا شي حاجه بحال هكا. دابا البروميي اونغيسترومون نيشان عطانا هنا بريسيدون بانه ما كاين حتى شي حاجه من بعدو، جينا هنايا يعني حتى حاجه ما كاينه من بعدو. نجيو بريسيدون ترجع كما كان، بس تمشي للوسط ترجع كما كان. ولا جينا البروميي ما كاين حتى حاجه من بعدو هكا غادي. دابا نحاول نسوبريميو هادو كاملين، بعدا نحيد بعدا دي ميثود هنا باش يبان لكم الدور ديالهم. غنجي لهنايا فهاد الس غنحيد انا هاد الس باش يبان لوغول ديال كل حاجه، يبان لوغول ديالها. نجي لهنايا
نحيدو بعدا هاد لا ميثود هنايا، نديرو اكزيكوتي. ديك هاد لا ميثود اللي حيدنا بالنسبه في هذا، في اللي كنلوكاليزي على الاخراني، لانه جينا هنايا كليكينا بانه ما كاين حتى شي حاجه من بعدو طلعنا، كنلاحظوا تيبقاو هذا كما كان، ما رجعش كما كان. حيدنا هذيك الز ويبقى هكاك، ويبقى هكاك ما يتموديفياش، حيت كنا في الاخر وبقى هكاك. دابا لو بغينا نردوها غنجيو لهنايا، وغنديرو هاد الز باش يرجع كلشي كما كان. لما كانت هذيك يرجع هادشي كما كان. وبالنسبه لهاد الثانيه عاوتاني، بالنسبه لهادي البروميي اونغيسترومون، نجيو هنايا، نجيو ونجربو حتى هي. نديرو بالنسبه للبروميي اونغيسترومون نشوفو واش غيرجع كما كان ولا لا. دونك هنا كاين شي مشكل عندنا في هادي. شنو المشكل؟ كاين شي ايرور هنايا، ما عطاناش ايرور. تراي هو دابا حيدنا، نعاود هذا نعاود نحيدو، نديرو دابا الران لابليكاسيون ديالنا. ها هما كما كتلاحظوا، ها بريسيدون جينا الوسط، ها هي هذا رجع كما كان. دونك هادي فاش يكون عندنا اونغيسترومون واحد، فاش يكون اونغيسترومون واحد، هنا فاش يكون عندنا اونغيسترومون واحد، عاد باش نطب هاد اللي حيدناه يتبلوكا لنا برا ما يرجعش. واخا تزيد شي اونغيسترومون جديد يبقى مبلوكي. بالنسبه لهاد الاولانيات اللي اكتيفينا اللي بلوكينا، هي اللي عندها داك الدور. صبر نشوف. نديرو دابا، نديرو الرين لابليكاسيون نشوف واش كاين. بالنسبه للاولاني ها هو بقى مبلوكا، بالنسبه للاخر تيبقى مبلوكي. ها هو جينا الوسط تيبقى الاخراني دائما مبلوكي. بالنسبه لجينا الاولاني وجينا سيليكسيونا واحد من الوسط يبقى ديما بريسيدون بلوكي. خاصنا نحيدو هذيك باش يرجع كما كان. دابا من هذه غنسيبريميو هاد لي اونغيسترومون اللي عندنا هنايا. سيبريمي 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 سيبريمي، نديرو سيبريمي. كما تلاحظوا دابا عندنا اونغيسترومون واحد، فاش تنكليكيو عليه تيمشي لنا كلشي، لان هذا كلشي تيبقى لنا ما عندناش الحق نكليكيو على اي واحد. وفاش نسيبريميو كاع حنا كلشي بمره كاع تيبقى حتى حاجه، ما كاين ما تسيليكسيون حتى حاجه. دابا نردو هذيك كما كانت. نسبة دابا نيكزيكوتيو لابليكاسيون ديالنا. دابا عندنا مشكل، دابا ناجوتيو، نديرو واحد، نديرو اللي درنا هنا، نديرو ستاج، نديرو جوج، نديرو موا، نديرو هنايا ماسكولين، نديرو اجوتي، لانه كاين اونغيسترومون واحد فوا تكليك عليه تيمشي كلشي. دابا نعاودو ناجوتيو واحد اخر. اون فوا تنسيليكسيونيو الثاني، ها هو عندك الحق. هذا بالنسبه للبريسيدون والاخر بروميير. نتمنى هادشي يكون واضح. دابا غادي ننتقلو لبارتي وحده اخرى، هذيك ديال لي كليك، نزيدو واحد لابار الفوق. دابا نجيو لهادو هنايا لي بار، هنايا نزيدو نكليكو على هاد الميني بار، ونجي لهنايا ونكليكي عليه. ها هو طبق لنا هنايا. بالنسبه لهذا نسميوه ديبلاسمون، وهذا نسميوه اد.
هادو ولا عجبنا حنايا. بالنسبة فهذا نأجوتيو هاد لي زيتون لي كاينين هنايا، هاد الأول، هاد الثاني، وهاد الثالث، وهاد الرابع. بالنسبة لهذا نسميه بروميير، بالنسبة لهذا نسميوه سويفون، هذا نسميوه ديرنيي، وهذا نسميوه بريسيدون. واخا مرتبتهمش الدنيا هانية. وبالنسبة لهاد لاخور نأجوتو فيه جوج تا هو، كتكون فيه هذا، تكون فيه وفيه هنايا رياليزي بار، وغادي ندير فيها سورتير. دابا الا جينا للبروميي، غنجيو لهنايا نكليكو على هادي دوبل كليك، غيعطينا الكاين اللي بغينا نديرو حنايا الت. هادي فينا نسيليكسيونا بعدا حنا بروميي، ها نديرو الت والفليس الفوقاني، الت الفليس الفوقاني يمشي لنا للولاني. وبالنسبة لهادي نديرو فيها الت الفليس لي على اليمين باش يمشي للقدام. هادي ديرنيي، هادي الت، نجيو كليكو بعدا على هنايا الت الفليس التحتاني. وبالنسبة لهادي بريسيدون الت والفليس لي على اليسار، لي على لاكوش هنايا. وبالنسبة لهادي غياليزي هاهي كاينة وحدة غياليزي فيها مكتوبة هنايا، نكتبو فيها حنايا نموديفيوها، نردوها كبيرة بعدا بولد فيها 28، نديرو كاليبري، نديرو اوكي وكاليبري، نديرو كولور، نديرو باك جراوند، نختارو شي حاجة هنايا نرونو فهادشي تالي بكحل، نشونجيو عليها نديرو بالنسبة يكون هكا. هادي الباج رياليزي با. نمشيو لهادي ديالنا، نجيو بعدا لهاد هادي نديرو ليها بعدا هذا، نديروها هادي هي إشاب، نكليكو على إشاب. وبالنسبة لهادي نسميو نديرو فيها F1. بالنسبة لهادي نديرو بوطون droit event action، نزيدو نديرو هنا رياليزي بار الكلاس اللي عندنا، نديرو شي اس ولا اي لتر كيما كان، نديرو نيو، نكوبيو هادي هنايا، نكوبيوها هنايا تكون بحال هكا. نمشيو هنا اس سيت فيزيبل ترو. بالنسبة لهادي يعني اونطري. بالنسبة لهادي سورتير نديرو لها واحد لي شاب، واحد الفونكسيون ساهلة هي ديسبوز باش تخرج لنا في البلاصة. ديسبوز هي ديسبوزي. نديرو اونغيستري. ونجيو بالنسبة لهادي برومي ايفنت، نديرو فيها الميثود اللي كنا قادينها قبيلة بروميير. بالنسبة لهادي تجي هنايا نديرو سويفون. بالنسبة لهادي بالنسبة لو ديرنيي بالنسبة لهادي الأخرى نديرو بريسيدون. دابا هادشي قاديناه، دابا نجربو هادشي اللي درنا دابا.
نديرو اكزيكوتي لابليكاسيون ديالنا. خاصنا ناجوتيو هنا لي اونغيسترمون باش يبان بعدا هنا فهادي. علاش عطانا مثلا هنا خاصها تفتح كامله. دونك نجيو لهنايا نافيغاتور نجيو لهاد الجيفران كامله. نجيو نكليكو على هاد الجيفران ولا نجيو هنا الجيفران نديرو بروبريتي. نجيو في البروبريتي هنايا ونجيو هنا هذا بريفيريد سايز. هادي 660 هي ديال لارجور كنظن. نديرو هنايا 770 ونشوفو هادي كتحل هكا بزاف. 770 تحل هكا لتحت. نرجعو ليها نديرو فيها 710. هاي 710 هي هاديك ناضية. دابا نجيو نيكزيكوتيو لابليكاسيون ديالنا. نجيو لهنايا كليكو على شيفت اف 6. هاهي تحلات. هنايا مازال دابا نزيدو في العبار نزيدو نقصو فيه التحليل بحال هكا. دابا نزيدو نونغيسترومون هنا نبداو حنايا نزيدو اجوتي. هادشي تيتاجوتا ولكن في الكليب بريمير راه غادي تيتزاد هنا 13 14 15 16 كما درنا في البارتي الاولى ديال لا جيستيون دو ستاجير. درنا على الكليب بريمير اوتو انكريمونت راسو. دابا هاد لونغيسترومون هو هذا ولكن الديفيرونس بيناتهم هو في هاد الكليب بريمير. دابا غنجيو لهنايا نجيو هنا الوسط نديرو بروميي بعدا. ها هو خدام بعدا. لا بروميي لا ما خدامش. سويفون مزيان. ديرنيي مزيان. بريسيدون مزيان. بروميي خضر ما تكوباش. بروميي فيه مشكل. هادي رياليزي با خدامة ها هي. هادي بعدا سبب نرجع لها. هاد رياليزي با نجيو هادي اوبسيون. بالنسبة لهاد هذا ديفولت كلوز اوبريشن. هنا عندنا اكزيت اون كلوز بانه تيسد لنا كلشي باش تنخرجو منه. هنجي هنايا ندير لها ديسبوز يخرج منها هي بوحدها. ولا درتي هنا نوتين بانه ما يدير والو. ولا درتي هاد هايد بغا يهبطها هي لتحت. لا خرجت منها بغا يهبطها لك لتحت. حنا بغينا نديرو هذا يخرج لنا يدير ديسبوزي من هادي. نكليكو هنايا. دابا نرجعو لابليكاسيون ديالنا. اش المشكل اللي لقينا في هاد الديبلاسمون الاولى ما كايناش. ايفنت بروميير علاش ما تيكزيكوتاش. بروميير دونك كاين شي مشكل. دابا نسجلو بعدا هادشي ونعاود نيكزيكوتيها نشوفها. دابا نديرو هنايا فيريفي. كما كتلاحظوا حنا خرج منها هي بوحدها. وبالنسبه لهادي ايشاب يخرج لنا من هادشي. دابا نجيو لهنا دابا لهادي ديبلاسمون. هو كاين اصلا في برومي سويفون. نجيو هنا بروميير ما تي اكزيكوتيهاش. نجيو هنايا بريسيدون سويفون. نشوف ديك بروميير علاش ما تخدم فيها. باش ما بغاش تخدم. دابا نشوفو بالكلافي بعدا. نشوفو بعدا داكشي الاخر واش خدام ولا لا. عندنا حنايا مسيليكسيوني 4. نجيو هنايا نديرو الت ونكليكيو على هذا. نجيو الت نكليكيو على التحتاني غادي تيهبطها. وبالنسبه لهذا
ها هو قبل منه، ها هو غادي تتبدل. بالنسبة نكليكيو على الت ولا هذا من بعدو بأنه هذا من بعدو الأونغيستخمون من بعدو. بالنسبة للأونغيستخمون الأولاني دابا نشوف المشكل اش فيه. البروبليم عندنا هنايا غندخلو لهادي نديرو هنايا ايفنت اكشن اننا ما كتبت فيها والو. تيست ان هنايا ايفنت هاي بان ما مكتوب فيها والو. نجي لهنايا ها بروميير هاد بروميير تيديرها لي انا على هادي. فاش ندير هادي ها هي فين نلقاو بروميير في مكتوبه ما مكتوباش في الثاني. خاصني انا نسيليكسيوني هادي. ها الغلط اللي درت نسيليكسيوني هادي بالذات. انا مشيت تكلخت وطلعت للاولانيه. دابا في هاد الحاله هي نجربوا لابليكاسيون ديالنا ونشوفوا هادشي واش خدام. نجيو فين هو الكلافي بانه نجيو في هاد الاخراني ونجيو نكليكيو هنا بروميير. ها هو مشى لنا الاول مزيان. كنظن هادشي يكون عجبكم، ولا كانت عندكم شي استفسارات اخرى ولا شي حاجه ما فهمتوهاش تشاركوها معنا على الباج فيسبوك ديالنا ولا لاشين اللي كاينه في اليوتيوب ولا تحت، ولا كومونتيو تحت الفيديو عطيو الاراء ديالكم على الفيديو. اللي بانت ليه شي حاجه ناقصه ولا شي حاجه ما عجباتوش نتمنى يبارطاجيها معنا في هذا الفيديو. وشكرا.